بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الخامس في سلسلة لا بروغراماسيون دي جو اون جافا. واليوم ان شاء الله غنكريو لا كلاس جوور اللي غتورث لا كلاس اونتيتي، وغنرسمو هاد لو جوور في لافانيتر ديالنا وغنحركوه. او شي مسائل غنديرها في هاد الفيديو غنغيرها من بعد، ولكن دابا غير نوريكم كيفاش نرسمو ان اليمون في لافانيتر ديالنا وكيفاش نحركوه. هذا هو الغرض من هذا الفيديو. واغلبيه المسائل اللي غنديرها في لاكلاس جوور راه غتبقى، غير شي مسائل غتغير في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. اذا غنجي للبروجي ديالي كلاس نيو جافا كلاس ونسميه جوور فينيش. او جوور سي اون اونتيتي، اذا غيورث من لا كلاس اونتيتي. اذا اكستنس اونتيتي، غير كندير اكستنس اونتيتي كيدير لي واحد ليغور. علاش؟ لان راك وارث من اون كلاس ابستراكت، ولا ورثتي من اون كلاس ابستراكت خصك امبليمونتي لي ميثود ابستراكت اللي كاينين في ديك لا كلاس. الا وقت فوق منها هو كيقول لي راك ما دايرش لا ريديفينيسيون ديال لي ميثود ابستراكت اللي كاينين في لا كلاس اونتيتي. باش تحل هاد الاشكال كتجي توقف فوق منها الت اونتري امبليمنت اول ابستراكت ميثودز. شوف ها هو فكاين امبليمونتي ديال لي ميثود ابستراكت اللي كاينين اللي هما ابديت ورندر. هادو راه ماشي ابستراكت، هادشي علاش ما دارش لهم لامبليمونطاسيون. لي دو كلاس ابستراكت ها هما، ها هي لا ريديفينيسيون ديالهم. ها هو لا نوتاسيون اوفرايد اللي كتقول لك راك هنا كدير لا ريديفينيسيون. نحيد هاد الكود هذا اللي كيجينيرا، هاد المسألة كيعصبني بها نسبيا، خصني نقلب على شي اوبسيون ما يبقاش يجينيرا هاد الكود هذا. باقا اون اوتر ايرور. علاش؟ لان هنا في لا كلاس جوور الا ما كتبتيش ان كونستركتور يعني راك خدام بالكونستركتور باغ ديفو. ايوا ما عندكش حق تخدم بالكونستركتور باغ ديفو، لان جوور هو ثمن من اونتيتي، و اونتيتي خدامه بان كونستركتور بارامتري. يعني انا جيت وقفت فوق من هنايا constructor entity in class entity cannot be applied to given type. المطلوب فيه int وانت عاطيه نو argument لان مستعمل constructor par défaut. اذا alt entry add constructor ajouter un constructeur paramètre. شوف ها هو زدتو كيزقع عليا. شوف وهاد سوبر هادي يعني كدير لابيل للكونستركتور ديال لا كلاس مير اللي هو معنى سوبر. الو ومبدئيا اونتيتي السرعه الافقيه قلنا زيرو والسرعه العموديه قلنا زيرو، فغنجي هنا وغنغيرهم. بغيت السرعه ديال الجوور تكون افقيا واحد وتكون عموديا واحد. مزيان، غنجي دابا نرسم لو جوور باستعمال هاد لا ميثود رندر. هنا فين غنرسم لو جوور غنستعمل هاد لوبجي جي، وكما استعملناه في لا كلاس جو هنايا. شوف بهاد الطريقه اللي استعملنا هنايا باش نرسمو هي الطريقه باش غنرسم حتى هنايا. اذا غنجي هنايا ونستعمل لوبجي جي بوان. اول حاجه نعطيه اون كولور، فنعطيه مثلا بلو في الاول، فغندير هنا بلو، ولتحت غنديرو اوفال. هاد المره غنديرو شكل دائره ما غنديروش شكل مربع، فغنستعمل اون اوتر ميثود جي بوان فيل اوفال، وكتعطيه هنايا لي ميم بارامتر اللي عطيتيه في لا كلاس فيل ريكت. وكتعطيه هنايا لا بوزيسيون اوريزونتال يعني لابسيس، وهنا لا بوزيسيون فيرتيكال يعني لوردوني، وهنا لي ديمونسيون يعني لا لارجور ديالو لا اوتور ديالو. انا نعطيه لا ميم لارجور لا ميم اوتور 20 في 20 مبدئيا. و لابسيس ديالو راه هو هاد الاكس هذا اللي غتينيسياليزي، ولا لوردوني ديالو راه هو الايكغيك لان غيبقى يتبدل. فبغيت فين ما يتبدل يرسمو لي في داك الموقع اللي ولا فيه. ما بغيتش نعطي قيمه محدده، لان عطيتو قيمه محدده ما غيتحرك. اما لا عطيتيه دي فاريابل اكس و ايكغيك فين ما غيتغير هاد اكس ولا هاد ايكغيك غيرسم لك لوبجي ديالك في الموضع اللي ولا فيه. ووسط الابديت كندير لو شونجمون اللي بغيتو يطرا على لي كوردوني ديالو، يعني داك الاكس وداك الايكغيك غتزاد عليهم هاد الدي اكس وهاد الدي ايكغيك. يعني خصني نشد لا بوزيسيون الاصليه ديالو اللي هي هاد الاكس هادي اللي غندخلها ليه ونزيد عليه هاد دي اكس اللي فيها واحد. اذا غنجي هنايا وندير اكس بلس ايكالا دي اكس، و اكس بلس ايكالا دي اكس يعني اكس زيد لي عليه دي اكس. هاد الصيغه هادي تكلمنا عليها في جافا بور ديبيوتون. دابا الاشكال انني هادشي انا كريتو في جوور ولكن ما درتش ليه لابيل هنا في جو. فاول حاجه خصني نجي الفوق ونكري ان اوبجي من هاد لو جوور ديالي. اذا غندير جوور ايكالا نيو جوور، غنستعمل الكونستركتور ديال جوور اللي كياخد جوج ديال لي بارامتر اللي كيمثلو لابسيس و لوردوني. اذا مبدئيا غيبدا في 0 0، بغيت يبدا من الفوق. و خصني ندير دابا لابيل هاد لا ميثود ابديت وهاد لا ميثود رندر. فغنجي هنايا وسط الابديت، شتو ما داير فيها والو، انا داير لها دابا لابيل هنا
ولكن هي خاويه اذا ما فيها والو. غندير ليه جوور بوان ابديت وغنجي وسط لا ميثود رندر. من بعد ما رسمت الحموريه في لا فينيتر ديالي كامله غنجي تحت منها وغندير جوور بوان وندير لابيل لا ميثود رندر اونجستري. نخدمو باش يبان لكم ونرجع نشرح ان شاء الله. لاحظتوا ها هو لو جوور ديالي وكتلاحظوا هو كيتحرك بطريقه افقيه لان درت ليه سرعه افقيه. الا جيت لهنايا وحيدت هادي ودرت ايكغيك دابا السرعه ديالو غتولي عموديه. لاحظوا الفرق شي ولا كينزل بطريقه عموديه. الا جيت درتهم بجوج كوبي هادي كونترول سي نجي هنا كونترول في وندير هنا اكس وهنا اكس. الا هنا غيتحرك بطريقه مائله لان غيتحرك عموديا افقيا او ميم طون. خدمو لاحظتوا هو غادي بطريقه مائله مزيان. نجي دابا نقول علاش درت هنا لابيل هاد لي دو ميثود هنا بهاد الطريقه هادي. لو جو ديالنا كيدخل لهاد البوكل دو جو كيلقاك داير لابيل اون ميثود هنا ابديت كيجي يقلب على ها هي لا ميثود ابديت. اي حاجه بغيتي دير لها ابديت في لو جو ديالك خصك دير فيها اون ميثود ابديت ودير فيها لي شونجمون اللي بغيتيهم يطراو وتجي لو جو ودير ليها لابيل هنايا. غتستعمل لوبجي اللي كرييتي ودير لابيل ديك لا ميثود. الا كريينا مثلا اون كلاس انمي من بعد غنجي لا ميم شوز هنايا وندير انمي بوان ابديت فغيدير لابيل لا ميثود ابديت وغيتحرك الانمي بناء على المسائل اللي غنعطيه هنايا. هاد الطريقه هذه اللي درت هنا ماشي هي الطريقه اللي غنحتفظوا بها راه غنبدلوها مستقبلا. انا دابا درت لكم غير باش تشوفوا بان نقدروا نحركوا ان جو ويمكن لي كملتها بهاد الطريقه. هذه ماشي طريقه عمليه. تخيل دابا الا جيتي عندك بزاف ديال لي زينمي وبغيتي تحركهم غتجي دير انمي 1 بوان ابديت انمي 2 بوان ابديت غيكثر عندك هادشي هنا. انا بغيت نجي نزيد هنا اون سول لين وندير ابديت لكاع لي زوبجي اللي كاينين في الفينيتر ديالي. هذه غنديروها مستقبلا ان شاء الله كيفاش نحلوا هاد الاشكال انني ندير ابديت لجميع لي زوبجي ديالي اون ميم طون وكيفاش نديسيني لي زوبجي ديالي كاملين اون ميم طون. نجي دابا هنا ونبدا نلعب واحد شويه. الا ما بغيتوش يتحرك مبدئيا فكنلغي هاد لي دو لين هادو. السرعه الافقيه مبدئيا في اونتيتي شحال كيكون فيها؟ كيكون فيها زيرو وهنا زيرو جوور ولات من عند اونتيتي اذا ولات من عند هذاك الزيرو داك الزيرو. اذا فاش كتجي دير لي هنا اكس زيد عليه زيرو ما غيدير ليه والو. اذا الاكس غيبقى كيما هو والاكغيك غيبقى كيما هو. فاذا خدمت هنا البروغرام ديالي كتلاحظوا لو جوور ما كيتحركش. بانت لك السرعه ديالو اللي كنتي داير قليله. نرجع له دابا اللي حيدتهم بانت لك السرعه قليله بغيتي تزيد فيها فكدي مثلا هنا 2 هنا 2. لاحظوا الفرق دابا الفراون ديالي كيمشي بطريقه مسرعه اكثر. الا زدت مثلا 5 غتلاحظوا بانه غيمشي بطريقه مسرعه اكثر يقد ما يبانش لكم كاع. شا كلما سرعتي وهذه هي اللي غنبقاو نستعملوا من بعد الا بغينا نسرعوا لو جوور ديالنا. كلا مثلا واحد فاكهه فالسرعه ديالو كتزاد فهاكا غنديرو غنجيو نزيدو غير في القيمه ديال دي اكس ولا ديال دي ايكغيك. هذه مساله. مستقبلا غنديرو بان هاد الدي اكس والدي ايكغيك ما يبقاوش يديرو اوتوماتيكمون. الجوور انت خصك تحكم فيه تكليك على يتوش عادي يتحرك اما هو نورمالمون يكون واقف. غادي غنديرو فاش غنتكلموا على لي زيفينمون وكومون جيري لي زيفينمون في لا فينيتر ديالنا. المساله الاخرى انه كتلاحظوا دابا نرجع لك جوج هنايا ونرجع جوج هنايا مثلا نخدم. غتلاحظوا دابا بان لو جوور لاحظتوا كيغادر لا فينيتر ديالي دابا. غندير لي واحد المساله بانه الا وصل لهاد البلاصه او هاد البلاصه او هاد البلاصه او هاد البلاصه يضرب في الحيط ويرجع يبقى يدور ليا هنا ما بغيتوش يغادر ليا لا فينيتر. فغنجي هنا وندير اون كونديسيون اف اكس ولا كبر من 900 يعني اللي هي لارجور ديال لا فينيتر. غنبدل فيها هادي ما تبقاش 900 بالضبط ولكن غير مبدئيا نبدا بها. او هي هادي اكس ولا صغر من 0. اش بغيت ندير هنايا دي اكس غنرجعها نيجاتيف نرجعها موان دي اكس وندير لا ميم شوز كوبي هاد لا لين كونترول سي كونترول في وغندير ايكغيك وهنا 600 لا هوتور ديال لا فينيتر ديالي 600 فهنا دي ايكغيك اللي غيولي نيجاتيف. اونغيستري يبان لكم بعدا واش داكشي اللي درت خدم كما قلت راه غيخدم وعاد نرجع نشرح. لاحظتوا راه حتى كيغادر عاد كيرجع ولكن المهم راه كيرجع. الكره ديالي دابا ما كتغادرش لا فينيتر ديالي شوف غير دابا من التحت ومن اليمين
خص لي فالور يتبدلوا واحد شويه، حتى كيخرج ليا من لا فانيتر عاد كيرجع. غنبدل شويه لي فالور هنايا. علاش درت هاد المساله هادي؟ غير باش ترينيو، باش تبداو تفاميلياريزاو مع لي كوردوني، السيستيم ديال لي كوردوني. اما هادي ما نحتاجوهاش لان حنا نبقاو نحركو لو جوور ديالنا، ولكن راه غنديروها مستقبلا لما نحرك لو جوور ويوصل للحيط ونزيد نحركو مثلا اليمين، ما بغيتوش يخرج ليا من لا فانيتر. راه غنديروها ان شاء الله مستقبلا، ولكن ماشي بهاد لا ميثود. حيد دابا هادشي وبقاو تلعبوا بهاد المسائل. غير لي كولور، بدل الحجم ديال لو جوور ديالك، زيد في السرعه، لعب بهاد المسائل تتفاميلياريزا معاها. ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.